مساء الخير عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي بالصحة والهنا. والفيديو تاع اليوم يلقاكم كامل بخير. كيما راكم تشوفوا هنايا راني بديت نهاري. هذا البوكي يعني كنت شريته البارح وما سقمتوش البارح، ما كانش عندي الوقت. اليوم صباح غير نط ليه direct سقمته باش نحطوه في ال vase. Voilà، هنا حطيته في ال vase ومن بعد باش نشرب قهوتي وباش نبدا شغلي من بعد تاع نهار كامل. هنايا حطيت قهوة تاعي نشربها، قلت ولا غير حتى نشرب قهوة ونقعد راسي كيما نقولوا حنايا، ومن بعد باش نوض نبدا شغلي تاع نهار الجمعة. على بالكم حنايا طبيعة اللي فينا les Algériennes، الناس الجمعة تريح ال week-end، احنا نوضو نجبدو قاع الدنيا كيما علمتني ماما، قعدت هكاك. وهنايا حليت الطاقة، تشوفوا الثلج يعني كان داب شوية، خلى واحد البرد السم. وهكايا كنت مسحت الغبرة وبديت شغلي déjà، رفدت قاع الدنيا، كنست، جوزت l'aspirateur، ومن بعد كملت الصالون. من بعد ما كملت الصالون هنا باش نروح الكوزينة ونروح لبلايص واحد اخرين. كما راكم تشوفوا هنا كملت قاع الدنيا ونقيت كل شيء. البنات هنا تشوفوا التواقي تاعي بلا ريدوات. بزاف منكم اللي قالوا لي انا ماشي ريدوات اللي ما قدرتش ندير، mais هنا في l'Espagne، في la Suisse pardon، عندهم واحد العفايس ريدوات spécial ما لقيتهمش، لازم حتى نحوس عليهم باش نديرهم. هنا كيما راكم تشوفوا الكوزينة راهي تنضرب تنقلب bien sûr. وريت لكم هنايا هاد المقالي تاعي، كيما اللي عندهم les plaques دايما المقالي تاعهم ولا كسار لهم دايما يصرى لهم هكا، غسليهم ولا ما تغسليهمش، ماشي كيما يكون عندك الغاز دايما هكا يتحرقوا. هنا هاد le produit شريته معايا من اسبانيا البنات، نديرو نسخنهم، نسخن واش راني حابة ندير، واش راني حابة نغسل، ونشفشف ونخليه ما نحك ما والو. شوفوا هاكو تشوفوا هاي ليك خرجوا يشعلوا حتى هذيك la couleur تاعهم ينحيها. بصح يا اختي ما نحك ما نعيي روحي، هايل هايل هايل. البنات اللي عايشين في l'Espagne شروه عند ميركادونا، ماشي غالي بزاف، ينحي حتى الذنوب، هذا ماشي غير الوسخ. كيما راكم تشوفوا مقالي تاعي كانوا كحوله ولاو هايلين. هنا كملت الكوزينة كامل خلاص. كي نحط هذاك ال tapis في الارض نعرف بلي كملت شغل تاع الكوزينة باش نقدر ندير حاجة واحدة اخرى ونروح la chambre. ونروح هنايا باش تشوفوا عندي lave-vaisselle، بصح والله jamais استعملتها، جديدة مازالها بال ticket ديالها، اللي عنده طبيعة ما ينطبع والف نغسل بيدي. هنا كنت خملت la chambre ديالي وجيت نوريكم كيفاش خملتها وكملتها، parce que قالوا لي عيب توريها وهي هكاك مخربه، وريتها لكم direct مخمله. البنات هاد الشيفونه هادي تتباع عند اكسيون، شوفوا الماء ولا الحاجة اللي تكون عندكم تمسحوا بها كلش، كلش يولي يبري. دير 99 centimes، même pas 1 euro، هايلة. شوفوا المراية كيفاش ترجعها تمسح كلش كلش. هنا كملت salle de bain تاني وتواليت حاشاكم. وهنا وريت لكم البنات اللي عندها هاد la plante غير ديرها في البلاصة اللي عندها l'humidité، تشرب l'humidité هايلة. comme انا ما عنديش في salle de bain تاعي طاقة، درتها تشرب l'humidité هايلة، ما يقعدش كاع عندي l'humidité. هذه الطاقة تاعي حسيت نحلها ما حبيتش parce que راهي معمره بالثلج. Voilà كملت كاع شغلي هنايا وقعد لي نروح نجيب الحوايج، حطيتهم يتغسلوا. كيما على بالكم la Suisse حنا ما عندناش في الديار la machine à laver، mais انا درتها وحدي، يعني ما درت buanderie commune معاهم كاع، درتها وحدي. عندي واحد l'espace هكا تحت الدروج، حطيت ماشينه تاعي وحدي تما، ما نقدرش نغسل مع الناس الغالب، مول الطبيعة ما ينطبع، ما عنديش مع الخاطر باش نغسل في حوايج مع واحد اخرين. انا كنت نحيت الحوايج نشرتهم beaucoup plus، غسلت سرابت ما غسلتش حفايس بزاف، وحطيت فطوري هنا. كملت فطورت، غسلت الماعن، ريحت شوية، نشوف شوية la télé المسلسل، bien sûr حنا نموت على المسلسلات. قلت نريح شوية باش نعاود نوض نخرج. كنت حنتلاقى يعني براجلي باش نديرو quelques courses. انا voilà واش كنت لابسه مع البرد تاع اليوم، كان واحد البرد السم، jamais شفت برد كيما هذا، يعني شفت تاع l'Espagne تاع فرنسا تاع الجزائر. Bon، الجزائر ما عندناش بزاف، mais تاع la Suisse وحدو لبسي ولا قعدي، يدخل في العظم. البنات اللي عايشين في la Suisse يفهموني. بصح يعني كان شباب كي تخرجي هكا تشوفي كلش ابيض، ما شاء الله. البنات، هذا هو ال vlog تاعي تاع اليوم ولا فيديو تاع اليوم. اذا عجبتكم ما تنساونيش ب subscribe و like، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.